الحب والعاطفة. الجدي معروف إنه عقلاني وصبور، بس أغسطس هيقلب لك الموازين. الشهر ده العواطف عندك هتبقى ساخنة وباردة في نفس الوقت، وكأنك تايه ما بين احتياجك للأمان وخوفك من التورط. لو مرتبط، العلاقة فيها تحديات، وغالباً شريكك هيطلب منك توضيح أو ياخد موقف حازم بسبب جمودك. حاول تعبر عن اللي جواك بدل ما تسكت، مش كل حاجة تتفهم من النظرة. لو سنجل، في شخص هيشدك جدا في أول أسبوعين، بس لازم تراجع نفسك قبل ما تتعلق. الشخص ده جاي يعلمك حاجة، مش شرط يكون هو النهاية السعيدة. نصيحة الحب ليك: افتح قلبك شوية، حتى لو العقل بيقول لأ، القلب ساعات بيشوف أوضح. الشغل والوظيفة. الشغل في أغسطس هيكون محور حياتك، وده مش غريب على الجدي، بس المختلف إنك هتحس إنك محتاج تطور أو تغير، خصوصاً لو كنت في نفس المكان بقالك سنين. في احتمال كبير تحصل على عرض شغل أو ترقية، بس مش هيجي بسهولة. محتاج تظهر قوتك وتثبت إنك القائد الحقيقي للفريق. لو عندك شغل خاص، الشهر ده ممتاز للتوسع أو توقيع عقود، بس راجع البنود كويس. في شراكة محتملة، بس لازم تختار الشريك بعقلك مش بعاطفتك. أيام القوة المهنية: 4 و11 و22 و28 أغسطس. الفلوس والجانب المادي. الوضع المالي فيه استقرار نسبي، بس مع نفقات مفاجئة، خصوصاً لو ليك التزامات عائلية أو قانونية. في فرصة تجيلك من استثمار قديم أو حاجة كنت ناسيها، وده هيخليك تحس إن تعبك مش راح على الفاضي. لو بتدور على دخل إضافي، الشهر ده مناسب تبدأ حاجة صغيرة جنب شغلك، خصوصاً حاجة أونلاين أو ليها علاقة بالاستشارات أو التخطيط. نصيحة الفلوس: ما تخليش المال يتحكم في قراراتك العاطفية، خليك واضح وفصل الأمور. الطاقة العامة والصحة. طاقتك متذبذبة طول الشهر، أوقات تحس إنك سوبرمان، وأوقات تانية تتعب من أقل حاجة. أغسطس محتاج منك تهتم بصحتك النفسية قبل الجسدية. حاول تخرج، تغير روتينك، ابعد عن الناس السلبية، ونظف طاقتك بأي طريقة تحبها: صلاة، تأمل، بحر، رياضة. ممكن تحس بضغط على مفاصل الرجلين أو صداع مزمن، خفف قهوة ونام بدري. العلاقات الاجتماعية والعائلية. العيلة هتكون مصدر دعم، بس كمان مصدر توتر، خصوصاً لو في مواضيع متعلقة بالفلوس أو الورث. صديق قديم هيظهر فجأة، بس احذر، الشخص ده مش راجع بدافع الحب بس، في غرض تاني وراك، خليك صاحي. وفي احتمال تتصالح مع حد كنت زعلان معاه، والخطوة دي هتريح قلبك جدا. لو مخنوق، اتكلم مع حد تثق فيه، ما تكتمش جواك. نصيحة الكوكب ليك: خلي الجبل اللي جواك يلين، مش كل حاجة لازم تتحملها لوحدك. الكون بيقولك استرخي شوية وافتح نفسك للتغيير. مش ضعف إنك تحتاج مساعدة، ولا غلط إنك تبين ضعفك. لو أنت من برج الجدي، احكيلنا تحت في الكومنتات، حاسس إنك محتاج تهرب من إيه الشهر ده؟ ومين الشخص اللي نفسك ترجع له تاني؟ اشترك دلوقتي في قناة هيروسكوب، وفعل الجرس علشان توصلك باقي الأبراج أول بأول. الجدي مش بس طموح، الجدي جبل صلب، بس جواه قلب بينبض.